عسلامة، مرحبا بكم. اليوم جيتكم بدبارة جديدة واللي هو بشكوتو زمني تونسي متاع العادة والعوايد. كيف ما قاعدين نشوفوا هوني خديت القصعة اللوحة متاعي، على كيلو فرينة نحطو 300 غرام سكر، 6 كعبة عظم، ونحركو مليح مليح لين يذوب السكر، وما ننساوش معاهم de sucre vanillé. بعد ما يذوب السكر نحطو 300 مليلتر زيت نباتي ومعاهم زوز خميرة مرطبات. وهوني نحطو 100 غرام جلجلان ياسر ينكه البسكوي متاعنا. وننصحكم باش تغربلوا الفرينة باش يجي بسكوي خفيف. نحطو الفرينة على الخليط، ما نعجنوش، نلمو بيدينا. كيما تراو هوني العجينة حضرت معانا. استغنيت على القمع واستعملت ال pochette. جاو كعبات مرتوبين. كم باش تجربوا الطريقة هذه، توا نخليكم تستمتعوا بالفيديو.